مطع. بغيت نسقسيك. افهم. لو كان بالتماثيل نموت تعاودي تتزوجي عليا؟ بعيد الشر الحاج، بعيد الشر عليك ان شاء الله. يا ودي هذه هضرتكم كاع، هذه كاع تقولوها والبالا التالية one shot. غير قولي لي برك، تدي راجل كبير ولا تدي واحد انوش؟ هذه الهضرة كاع ما تعاودهاش. شوف انا نبقى هاك غير لغنا داروا الكتانه البيضاء على وجهي. باردو عليك باردو عليك، ربي يشد لك فيك ان شاء الله. كملي نفيذ تاع الفرس وروحي وكلي البقرة مصبوحيه تزوك. قول لي يا الحاج. انا كي نموت انت كي يصرى لك؟ انا كي نموت انت كي يصرى لك؟ انا الا متي انت يا مطا، الا متي انت، الا متي انا نهبل نهبل ونقيس شطايتي ونمشي في الزنق ونتمرخ في الغرسه. ما قلتليش شي يصرى لك، تتزوج عليا ولا لا؟ مطا المهبول يدير كلش، مرفوع عليه القلم. مطا. مطا شكاين وكل موت على كل رقبة، والله يدينا منها سالمين. امين يا ربي وزين العقايب. وانتي مطولة ولا مقصرة؟ ميته ميته. رانا كاع عليها يا الحاج. ومادامك انت ميته ميته، ها فرحي روحك مادامك حيه وزوجيني يا اخ. روح وليدي الله يعطيك الصحة، قول لي حق والظلم متلاحق. ان شاء الله تصاحب الفيران وتسكن في الغيران، ان شاء الله ربي يجعلك كيما كانون النار، النار في جنابك والنار في قلبك. ان شاء الله يا ربي يجعلك كيما الفكرون، يا ربي يا ربي حطو كيما الفكرون. اي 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 كبرنا يا بنت البحوطي، كبرنا يا الحاج. شكون اللي بقى صغير؟ ايه ودي راح هذاك الصغر راح وراسك راه يلعطو. اني حسيته راح يطرطقه. يا حفيظ يا حفيظ، وكرعيك باردينو. اني حسيتهم جامدين. هذيك هي، هذيك هي، هذيك هي يا مخلوق، هذيك هي. الله يرحمك مخلص، الله يرحمك. عيب عليك تفول لي يا الحاج. يا ودي مانيش نفول لك، هو تبدا كيما هاك، الراس بارد والكرعين باردين، ها سمح بيناتنا وخلاص. سماح الحاج دنيا واخره. سمحت لي في كلش؟ في كلش الحاج. بوحرك عليك، الضرب الاول ما يتحول، يسمح حتى في الزواج وراك سامحت لي. يتل والله غيديني ما نسمحلكش فيها. وعلى كي تنفخي كالحمص مالكي. انا كنت باغي نفرحك مادامك حيه وخلاص، ما فيكمش الخير. مطا. ها مطا، الله يخفف عليك ان شاء الله. امين. وان شاء الله تجيك سهلة. انت مرة داي دعوه الخير، تجيك سهلة تجيك سهلة. بصح شتي هي، انا بغيتك قبل ما تصدي تفسري لي واحد المنعم. غير الخير ان شاء الله. يا مطا في منام الله راني نشوف روحي لابس costume ابيض وكرافاطه حمراء وعلى اليمنى تاعي كلب وعلى اليسرى طاير، وانت مقابلتني. انا هذا المنام اللي ما فهمتوش. تعرف شتي وتفسيره الحاج؟ ايه. معناتها تبيض وتحمر وتطير وتكلب، غير الزواج اللي ماكش متزوج عليا. يا سيدي اخرج خليني نمرض في غرضي ولا نموت في غرضي. اخرج عليا يا ربي. يا ومنين انت ميته ميته، الضره فيها رايحة تضرك. الحاج. سمعت بالحاج بخداش يدير ولا ما سمعتش؟ شتي الحاج بخداش تدير؟ قال لك بنى لها جامع وكل شهر دير عليها عشاء صدقه. يا واللي عطاه ربي الخير، علاه ما يشدخش على الاموات تاعو. ايه عطاه ربي الخير والعقل، ها الرجالة مسقمين. ودي مرا كيما ذيك كاع يشدق عليها ويقول قليل، الله يرحمها. ليه يقول قليل؟ هاو هي بالخف ماتت وخلاتو عاود الزواج. شتي نسال مسقمات ولا ما شتيش؟